سلام جماعة، راح اسوي خبز الشيدر اللي اليوم الصبح سويته وحطيت لكم اياه على الستوري. وايد عجبني طعمه فقلت اسوي لكم اياه، يمكن احد يحب يجربه. الصبح انا حطيت كل شيء على بعضه بدون ما احسب، بس بالنظر المفروض الكميات هذه تكون تمام. هني في نص كوب تشيدر مبشور. انا استخدمت النوع هذا بكل بساطه لان التشيز كان مفتوح، فما كنت ابي افتح نوع ثاني. اي نوع تشيدر المفروض انه يضبط، بس ديروا بالكم لا يكون نوع فيه كارب عالي. هني في ثلث كوب طحين لوز، انا مستخدمه ابيض، ممكن تستخدمون طحين لوز اسمر بالقشر. واذا انتم عندكم اي مشكله مع طحين اللوز تستخدمون جوز الهند، تستخدمون كميه اقل. هني في ثلث كوب، فربع كوب من طحين جوز الهند يكون كافي حقكم. هني في بيضة كبيرة حجم كبير. راح تحتاجون ملح، بيكنج باودر، إذا تبون ثوم بودر أو ممكن تحطون بصل بودر. أنا حطيت ثوم بودر. أنا سويت صمونتين، واحدة كانت سادة مثل ما هي، الثانية حطيت على الوجه بصل المقلي المجفف، النوع هذا اللي يكون مجفف كريسبي. اي نوع ممكن تلقوه، بس ديروا بالكم في بعض الانواع يكونون حاطين لها بعد طحين، فانتوا لما تون تشترون النوع شوفوا المحتويات ملوته، تاكدوا ان هذا ما في. شوفوا هذا بس زيت وبصل، في انواع يحطوا لها طحين، فبس ديروا بالكم من النقطه هذه. وانا هم حطيت عليه فلفل اسود مبشور. الحين سخنت الفرن على درجة 160، وهذا الجبن راح اذوبه بالمايكروويف لغايه ما يلين، بس ما يحتاج انه يذوب مثل الموزاريلا، بس لغايه ما يلين يكون اوكي. واذا انتم ما تحبون تستخدمون المايكروويف ممكن تذوبونه بحمام ماء اي شيء. هذا الجبن الحين كذي صار لين، خذ مني قريب 30 ثانيه. طبعا يعتمد على نوعيه الجبن نوعيه المايكروويف، فديروا بالكم من هالشيء. راح احط عليه على طول البيضه، ونص ملعقه صغيره بيكنج باودر، نص ملعقه صغيره ثوم بودر، ممكن تحطون بصل بودر إذا ما تحبون الثوم، ممكن تحطون حتى أعشاب إذا تبون، ونص ملعقة أقل شوي من نص ملعقة ملح على حسب قوة الملح مالكم، وتحطون الطحين. بس كذي الحين تخلطونه بالقفشة بالملعقة، شو تسمونه كيفكم، تخلطونه لين ما تصير عندكم عجينة. راح تصير العجينة لزجة، ما راح تكون عجينة جافة تقدرون تشكلونها، راح تكون لزجة. خل اخلطها عدل واوريكم. نسيت اقول لكم اني انا حطيت نتفة محلي، لان الطبيعي احب الفطاير لما يكون فيها طعم مالح وجبن وهم يكون فيها شوية حلات، يعجبني هالشيء. كلش قليل، انتم مو شرط تحطونه. شوفوا رشة خفيفة كلش، بس هالكثر. شوف الكمية جدا قليلة. خلطها عدل. الحين هذه هي العينة بعد ما خلطها، بس خل اخلط المحلي عدل فيه. هذا العينة كذي، شوفوها ايش تكون لزجة كذي بهالشكل، هذه تكون ثقيلة مو العجائن اللي ممكن تتشكل. الحين هذا كيفكم، تبون تسوونها خبزة كاملة، تبون تسوون منها قطع صغيرة ميني مثل بايت سايز. انا سويتها خبزتين صغار، يعني قسمتها نصين. الحين هاي هني الصينية، ممكن تستخدمون اذا عندكم صينية تيفال تكون نوعيتها زينة، تكون صينية فرن تيفال او نوع غير لاصق بس نوعيتها ممتازة ما يلصق فيها اي شيء، او انكم تحطون صينية فرن وتحطون تحتها البارشمنت بيبر او البيكنج بيبر اللي هو يتحمل حرارة الفرن، على اساس انه تضمنون العجينة ما تلصق. الحين هذه حطيت واحدة وراح احط الثانية الحين واوريكم. هذا الخبزتين الكمية قسمتها على ثنتين، ممكن تطبخونهم على طول مثل ما هما. إذا أنتم طبيعتكم ما تحبون شيء كذي يكون في شكل، ممكن تبللون ملعقة أو تحطون عليه شوية زيت أو شيء وتحركونها عليها عشان تصير ملسة. أنا أحب الشكل كذي ما يفرق معي، فراح أخليه مثل ما هو. واحدة منهم راح أحط فيها مثل الصبح اللي سويت، راح أحط عليها فلفل أسود ومن البصل المقرمش اللي وريتكم إياه. حطيت على واحدة فلفل أسود. الحين بحط البصل، هذا البصل المقرمش، شوفوه مقرمش كريسبي ومقلي وكريسبي، نفس اللي يحطونه فوق شلون الكشري، نفس طريقته هذه. طعمه وايد لذيذ مع الجبن، حتى مع البيض. لما تبون تسوون بيض مقلي وما لكم خلق انكم تقصصون بصل او شيء الصبح، ما تبون يصير فيكم ريحة او مستعيلين، تحطون شوية من هذا مع البيض وتسووا لكم اومليت بيض وبصل. وايد ينفعني يكون عندي من هالنوع. هذا الحين احط فوقه. الحين شنو؟ الحين هذا البصل بالفرن بسرعة راح يحترق، فشو تسوون؟ بس خل اضغط عليه عشان اتأكد انه هو راح يمسك بالعجينة ما يطيح وانا اكل. الحين شنو تسوون علشان هذا راح يحترق بالفرن؟
تاخذون قطعة من نفس البارشمنت بيبر وتغطونه فيه على اساس انه يطبخ بدون ما يحترق البصل. هذا الحين راح احطه بالفرن مثل ما قلت لكم، الفرن مشغلته على 160 درجة. هذا الخبز طلعته اخذ 4 دقائق بس، ما يطول ابدا. وشوفوا البصل حتى وانا مغطيته هم بدا يتحمر، فضروري تغطونه، لا تنسون تغطونه. هذا الخبز الحين ذاهب بعد 4 دقائق. راح اشيله واحط عليه زبدة. الحين هو ترى دسم كفاية، بس انا هم الصبح حطيت على كل قطعة نقصة زبدة عشان يصير بعد ألذ، وشوية راح يعطيه، شوفوا يعطيه لمعة من فوق. طبعا لمعة بعدين راح تروح لأن العجينة راح تمتص الزبدة كلها، بس يعطيه طعم حلو. الصابونة هذه الحلو فيها بأنها دسمة، تقدرون تاكلونها مثل ما هي، ما يحتاج انكم انتوا تحطوا لها ستافينج او شيء، ممكن تاكلونها مع شاي او قهوة بروحها مثل ما هي. ولأن هي شيدر مو موزاريلا فطعمها ألذ وايد، لأن الشيدر فيه طعم لذيذ، مو مثل الموزاريلا ما فيه طعم.